الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن نهج نهجه. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة المطهرة. أمة الإسلام، اعلموا أن الإسلام دين سلام وأمن، دين أخوة ودعوة، دين محاسن ومكارم، نظامه قويم، فأرسل الله به رسوله ليخرج الناس من الظلمات إلى النور وليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. واعلموا أن المسلم يعيش في هذه الأرض لعقيدته، عقيدة التوحيد والرسالة، عقيدة الحرية والدعوة إليها، تحقيقا لمنهج الله في الأرض وإعلاء لكلمته، فكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. وذلك لأن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. لذلك عباد الله، إن الله يحذر عباده المؤمنين وينهاهم عن الموالاة والمداهنة والتولي أعداءه وأعداءهم بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. فنبههم سبحانه بقوله: تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق. واعلموا عباد الله أن الكفار والمشركين بعضهم أولياء بعض، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. فإنهم يعاندونكم ويحسدونكم بأنكم تؤمنون بالله وبأنكم تقولون ربنا الله، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. لذلك أمة الإسلام والقرآن حرض النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أمته على التوادد والتعاطف والتعاون والتراحم بين المسلمين، حيث قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وقال: المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضهم بعضا. وقال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. وقال صلى الله عليه وسلم في خطبة الوداع في ميدان عرفات: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. عباد الله، أما الموالاة والعدل والإحسان إلى الكفرة الذين لا يقاتلون في الدين ولا يظاهرون على عداوة المسلمين ولا يبغضونهم، فذلك جائز مرخص لقوله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. نعم، إنما ينهاكم الله عن الصداقة والموالاة مع الذين يحاولون في تشويه صورة الإسلام والمسلمين وينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله ويسعون في تغيير أحكام الإسلام وقوانين الشريعة، والذين لا يألون في الفساد جهدا وخبالا، حيث أعلن سبحانه بقوله: ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. وقال: ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.